تريحي وكذا، confinée في الدار. Bien sûr، ويطيب الحاجب ويطيب الكسرة، كلش. الله يبارك، لا لا تستاهل. علاش؟ شنو؟ راك حطها. اه، قلت لي خلينا نهضر، انا تسكت راسك انت. يا روح هذا. ايه، قلت لي. بيجي مدام تكون عرفتها، قولي عرفتها في فيسبوك، صح؟ مدامتي؟ اه. عرفتها بوشاوي. بوشاوي. كنتوا ديروا footing ولا كنتوا في هي اللي كانت دير footing، كانت زعما دير في la taille تجريها. اها، ومن بعد؟ وبيجي كان فوق في الشجرة يدور في كروشيره. والله لا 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 لا، اسمع اسمع، اسمعني، قلت لي. فاهمك. لا، انا فاهمه باللي شوف كاين ناس يشوفوا فينا هنا. علاه، واش قلت؟ دوك هاد الهضرة تاع الشارع تاع الدخان وهاد العفايس ما تجيش تهضرها معنا. انا قلت انا. قول مروان. لا لا، قلت لي تكيف، لا لا، احشم على عرضك خو، شبيك بيتيتي؟ قلت لي حبيت، ما تبكيش خو، ما تبكيش بيتيتي. اسمع، ندير اغنية يبكي عليها. سندير لا نرجع على ذاك تحرق وتياك درنا انا. والله معاكم كاع. خلاص. خلاص خلاص، اروح بيتيتي حبيبي، هاك bisou، هاك هاك حبيبي، هاك، موت عليك خو. بينا حط لنا جدو تهضر معايا. هاي روح، خليني نهضر معاه، نهضر معاه، روح ما تدخلش، روح. وين راه ثالث لا. سمعت، ما تدخلش، روح. روح. سمعت فوزيه. قالك تفليكسي لها، على بالك ولا القانون يسمع. مروان مروان، خليني قادرك. انا قلت لك واش قادر اللي زعما تقول لي عندي les crises دوك. على بالي بيتي، لا لا بيتي، خلى بلال، اروح اروح اروح. واش بيتي، واش؟ وين؟ واش واش؟ واش خليني تاكلك انا. يا سيدي. Problème، على بالي والله العظيم غير ما نعطش يا جدك، بيتي يعطش حبيبي. يعطش يعطش. انا كي نطلع sur scène، à chaque fois كي نطلع sur scène شوفوني نشرب بزاف الماء، تيسو سو. خطره سمعت واحد الجماعة يهضروا هكا، واش قالوا؟ قالوا يعمر في راسو، قالوا كل ما يطلع sur scène يدير دوزه، وانا والله نشرب في الماء. اسمع، بس يقول لك est-ce que صح يدك la droite اللي تخدم بها بيتيتي تعيا بزاف؟ Mais bon، ليك باش نبات خو، تسمى باش نوري لك، ماشي قال. باش عندك المخدة؟ لا لا، ماشي المخده. شوف، قبل ما نرقد، شوف شوف شوف. هكذا خو. شوف ليك هذه الواعره فيها. ماشي سمعت، لا اله الا الله عند رسول الله. السطر خو، ما نحكيلكش. قل والله. والله، parce que علاه؟ اسمع. 10 heures 10 heures وانت رافد يدك هكايا في les tournages. على كل حال. حرقتها حرقتها وما على باليش. سمعت، هذوك غير ما توالفهمش بين هذا. لا لا، نديرهم كي يحكم لي السطر bien fort، تما شغل مين داك، ماشي كل طيب. يوم. اخويا، الشميعات على بالك. ها. الشميعات تحير فيهم شغل كيفاش على بالهم زعما وراو السطر، زعما يطلعوا تما direct. لا لا، انا عباك اللي حرت انايا، انا حرت شغل اللي يخدم الشميعات. اه، premier jour يحبس فيهم. كيفاش جات وليديك باش يخدم الشميعات؟ لا لا، ما انا نحير كيفاش زعما انا يتوجعني هنايا، زعما شميعه على بالها بلي عندي سطر هنا، تدخل شغل كي نجي نهضر معاك تقول لي مروان على بالي ولا انا رايحة على بالي. ما imagine زعما الشميعه ما نديروهاش في البلاصة رانا نديرو فيها، نديروها في بلاصة وين يكون السطر، زعما عندك سطر في نيفك طبع شميعات في نيفك، زعما الشميعه انا اخترت لي شميعات. يا اخو، انا اخترا، لا لا، اخترا وحده، انا عندي famille طبيبه، واحد الشيخ مسكينه ما فاقتش، هي ما شافت، عطاتو شميعات، قالت هكذا، قالت وحده صباح وحده العشيه، سمع نعاود ولا لا؟ قالت له الحاج ça va، ريحت شويه، قال والله غير الحمد لله يا بنتي. قالت له معليش، قالت له كيفاش؟ قال عندك حاجة برك ما عجبتنيش، قال ال goût تاعهم مر شوية، يعني دائما. انا اختار كليتها، فتحت الفريجيدير في الليل درتهم، بات لي واسمو بالي زبدة. راقد في الليل خلصت ساندويتش شميعه وكليته، بقاو عليه عاد البنه زيد القراع حليبو. اسمع، la chaîne في زمان الكورونا في الخلية. ايه، la chaîne وكدا والطباع والدنيا. ويجوا هذوك la fille اللي تجي في اوه مروان واش راك، ça va؟ واحد مسكين وليت نخمس كي الشناوه، قبل ما يلحق ليا ندير له هكا. كيف كيما انايا انا ندير له. اسمع، كاين، اسمع، مازال كاين عباد عباك بلي مام يخرجوا، راهم مازال كاين عباد يسلموا كيما يا خو. كيما من قبل شفتك درت واحد story على صحاب الرجله. صباح صباح. يا خو والله غير قوك حاجة غير صح كيما هضرت سوا سوا غير يا خو شفتو يمشي معاه هكذا معنقو حابط معاه في الطريق، كي يقول لك وشغل لابسين la tenue تاع العيد، لابسين بيض survêtement، وكل دقيقة يبوس صاحبو سكارة دير حميد راك باب حميد. اسمع، وكي تنصحوا تقول له يا ودي تسمى كورونا ولا لك لازم الموت وحده صاحبي، انا صاحبي. انا ولا غير واحد يقول لي يا les hommes يا خو كورونا فاميلتي، معليش انا شفالو فيك كورونا، معليش يديروها. وكي يهضروا شغل راقدين وشغل تخاف في اي لحظة يرقد لك. والله صحاب الكواش صحاب الرجال كي يهضروا كانوا عينيهم تبان، انا عندي واحد حومتي كل ما يهضر نقول خلاص دوك راح يرقد. C'est bon c'est bon c'est bon، هذا هكذا. ولا والله رانا نستهزئوا. يا خو بل تجيب ساعة الخير وخلاص، واش على بالي. هذاك ما كان، لا هذاك ما كان. بينا بينا خو اصلي لاباس. وين كنت وين؟ في الطواليت. في الطواليت. ديريت la chasse نتخاف. حبيبي ريزو. لا. نصلي اسمع. موت عليك بيتيتي تهضري فيها راح بزاف بزاف. لا اللي كيديني. تسمى كي واش تحب؟ واش وين؟ عندك émission تاع الحجرة خلعتيها. يا خوتي انا بكره ندير émission انا تاع بلوكا، سميها بلوكا. سميها بلوكا. concurrent ديالي. والله ندير واحدة تاع روشي. روشي مليحة. مروان ça fait plaisir اللي قصرنا. بلال موت. والله فرحت. طلع شي واحد ثاني رانا نتبعوه في ال live. شكون اللي طلع؟ يطلع كي شي واحد اخر. طلع شمسو ولا ستانلي دوكا؟ والله طلعهم طلعهم. مروان يا الله حبيبي. موت عليك ريكي. bye bye العزيز. يلا فرحك خو الله.